Bella. A veces que se escape. Vayan por detrás. Wise people. Pedro. ¡Bloqueen el paso! Chainsaw. Shit. Te voy a matar. Solo. Vamos al bajo. ما في مكان. عندي تعال خليه طبعا ما حيطلع أمي السلاح خلص عليك يا أمي ساكت عشان بدل السلاح هذا قتل طبعا ايش كنت باخذه؟ كثير 7 من اشتروه هو اللي اشتراه من أول مرة. اشترى بالأطلاق هو عبي يا ابن اشترين لا والله يا ما أحد شاري أيام أسمع ما تقدر تحبط الناس Lord Sattler. Where's everyone going? Bingo? Resident Evil 4.